L'équipe، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. مرحبا بكم في la chaîne YouTube يانيس دي زاد كارز. Bon، اليوم فيديو هبلتوني بزاف على الطوموبيل هذه. يا نيس جيبها، يا نيس جيبها، même مولاها هبلتوه، تسمى حركتوا له راسو. اليوم عرفوني براجل اخويا، ça fait plaisir. لا لا، ça fait plaisir. ça fait. زعما مازال ما بالهم شكون نتايا. كثرونا من رجال كيما هكا، كثروني. اليوم راني مع خويا شمسو. شمسو، مرحبا بك خويا. ولا غير الحمد لله حبيبي. حبيبي، مرحبا بك خويا. يا شمسو، عندك communauté. خفاف خفاف صاحبي، خفاف يا ودي، تبان صاحبي ça fait longtemps والله يعني خويا. الله يحفظك. صراحة. بصح شوف، عندك communauté ما شاء الله، حرقوا لي راسي. يعطيك الصحة. يا نيس دبر راسك كيفاش تجوزها لنا. راني جبتها لكم، هاي ليك، جابها لنا. ما هضر يحضر. احضر يحضر خويا. هذه هي ما شاء الله جولف 7 R facelift، هذه تاع خونا شمسو في ما شاء الله. 2017 هذه، ما شاء الله ما شاء الله. انت صغير عندك ايبيزا دوك نجي ما شاء الله. انا مع ال début، انا شوف رانا à part فيني ولا. ربي يبارك. هذه لوغو تاع ال huit. هذه تاع داير لوغو تاع ال huit. تاع ال huit هنايا. سيدي، لها اللوغو تاع ال huit. شو عجبتني في عفسه اللي كنت حاب نديرها انا، la couleur هذه كنت حاب نديرها في les هذه. نكاسيها مع l'arrière ومع les sabots. هذيك من بعد نروحوا نشوفوها. راني شفتهم تاع الوسمو. نبداو ب l'avant. تاع ال phare. paupière تاع ال phare هاي لك دايرها. مكاسينها noir بال bleu. لا لا، ما شاء الله، خرجت لك configuration. ندير لها ال noir وندير لها ال caméléon bleu. ربي يبارك. ربي زيد لها lame avant sur mesure. ما شاء الله. جاية طالعه ماهيش هابطه، ما تقيسنيش، ما نديرونجاش منها طول ال lame هذه، ما ملي ركبتها لي ما شاء الله، والله غير ما شاء الله. باينة عند ما ركبتها انا على بالي عند اسلام الزعيم خويا. هاي لك. كاينه. جونطا par 18. 19. 19. 19 مع les étriers بال bleu هذا. بريتوريا d'origine تاعها. تجي هكا هي كي تخرج. بريتوريا، انا تعجبني. بريتوريا ما شاء الله ها. تدي الخط بصح والله ما تمشيش. في ال d'origine، في ال d'origine تاع شنو هذا قاعد يتكسروا. انا ها هي كي انا هذه شريتها هكا، مانيش انا اللي زدت. انا لو كان لقيتها بال chromé تاعها هذاك نخليه خير. تخليه بال chromé. بال chromé، ها هو كي ال chromé بصح même باتمان كي لقيت ما بغيتش نفسدها. ما شاء الله، داير لها ال fumé، كاع les جوزان يعني فيهم fumé ما شاء الله. والله غير ال fumé دايرين شغل شباح الطوموبيل، والله ما عندنا. يزيد فيها النص. ما عندنا حتى حاجه. يزيد النص تاع الطوموبيل. ما شاء الله. هذاك ال fumé ما تشوفش معاهم. صح، شغل تحس باللي كاينه عشان ناقصه. تحسها حطبه ماهيش ديال المجموله. هكذا انت درتو ال piqué؟ هذا ال piqué انا اللي درتو اوتينغ. ما شاء الله. او شو كان جاي عليها طايح، مش هذاك اللي يجي خارج. ما يجيش خارج بزاف، شغل جاي في بلاصتو لتحت او داير. دايرين لها l'extension. ماكستون ديزاين. ودرت لها بال bleu. يا خويا شمسو ما يلعبش ماكستون ديزاين خويا. هذه surtout في الليل تفيق لها في الليل، على بالك تشت لهنا l'éclairage يضرب لك لهنا اللي تولي تبان catastrophe. هذه وشنو هذاك شابخهم؟ ماهيش autocollant عند حبيبي فينا هذه، شوف ما شاء الله autocollant. autocollant هذايا، الله يبارك ما شاء الله. مع الار صح شمسو، logo avant arrière، وزيد لهنا ثاني داير لها تاع ال huit. شمسو شوف، كاين عفسه لازم نقولها لك، حنا esthétique نحبوه. انا الشباح esthétique. بصح كاينه عفسه لازم نقولها. العواد خويا، حيي لي العواد، حيي لي الاحصنه. والله ماني ندير لها حاجه، ندير لها شوف، ندير لها Vmax off، نطلع لها fichier مليح، ندير لها crack map. زيد شنو ندير لها demi-ligne inox، نفيدي لها catalyseur. catalyseur وهنا demi-ligne. demi-ligne حتى ال cat-back، ال cat-back ولا القدرة هذه البرمة كيما نقولوا حنا مانيش مفيديها، نخليها هي هي. ما شاء الله ما شاء الله. كي تسمعوا مش القاوي هذاك حنين قاوي au même. لا لا، مقبلات كي طلعت منها حسيت شغل ما شاء الله ماشي ازعاج، ماشي كيما حنايا. تراك ازعاج كبير ما نبانش قدامكم. ورينا الموتور، ورينا الموتور، حلينا الموتور نشوفوه. la couleur هذه يا خوتي حاب نديرها. شغل خلصتها منا، دوكا نولي ندخل لداخل. اسمع، انت ديت برا؟ ديت من برا، من ريقليت كلش اموراتي. ما عنديش بزاف من اللي جبتها. ما شاء الله. ودوكا ندخل الموتور، انا ما نشتيش ننظف الموتور نغسلو ولا. ما تحبش؟ نشتي نخليه كيما راه ونتوزن نهاب. قادر تقاس لك في بصح كاينه عفسه، شوف انا ما نغسلش موتور ب Karcher، هذه ما نغسلهاش ب Karcher. لازم واحد spécialiste. بصح واش شو الحاجة الاولى لازم واحد spécialiste اللي يخدم هاد الصوالح، وثاني تقدر وحدك نتايا شيفونه ولا ماشي chiffon، pinceau غير هنايا هنا هنا هنا، هذه شغل غير من برا ما تدخلش لداخل. صح. راك فاهمني؟ تسمى راك stock. ايه stock، ها هو كيما ندير لا فيلتر ماني والو. بصح شوف انت هكا، شوف انت هكا تقدر دير لها filtre sport لهنايا. يعطيك الصحة. مليح عليك. يخصني filtre même الرنه تاعو العيطه تاعو هذيك التصفير. شوف هذيك admission، هذيك كي دير admission، بصح اللي راني نهضر لك تفتح شتلاو فيها. يعطيك الصحة. تنحيه تحط لها واحد filtre sport، حاجة مليحة عليك. ومين كان تعلم normal، هذه حاجة انا ما حوايج هذه هي ما نعرفوهمش، راني هنا راني نعيط خويا. ان شاء الله ماشي. ما ندير والو stock من même اذا ما صبتو نشريها، وكاين عنده اسمه عند CSP راهو عنده. نوضوا لنا نسمعوا انا خرجنا مع سي شمسو نسيوها ما شاء الله ربي يبارك. البارح شفت الفيديو البارح كي كنت موراك انا، الله يبارك ما شاء الله، كنت موراك انا شتاب لي فلامات قيس خطرات ولا فلامات deux fois يعطيك الصحة حسيتها منا. ما شاء الله. شمسو قبل الطوموبيل واش كانت عندك؟ كانت عندي ليون FR nouveau. ليون nouveau 2020 bleu gauloise هذيك. تسمى تعشق في ال bleu. حيي لي ال bleu، عندي دوكا واحد الطوموبيلات ولا كل زرق. استعرف بك والله. شوف يا زرق ما نلقاش الزرق noir. noir ال blanc ما نكسبوش، ما نشريهش. ما تحبوش؟ والو. هذه هي، كل واحد وكيف، كل واحد و le goût تاعو، كل واحد كاين. شوف شفت ال S3 وال R presque يعني sont كيف كيف. على بال كل واحد و le goût تاعو، كاين اللي يحب اللي يشتري نحكيو من côté Audi luxe شوية على الفولكس فاجن. بصح من côté R وال S3 كل واحد le goût تاعو برك كيف كيف. انا تعجبني la coque هكا، la coque. انا شو انا تعجبني ال R خير من ال S3. على la coque تاعها في la coque تاعها في الزين كي تكون قارية ال 7 R و S3 تعجبني ال 7 R. شوف مع ال R ما شوفش مع S3. اي والله نشوف مع كيف كيف كل واحد، وكاين اللي يشوف مع يشوف R و S3 ما يشوفش مع ال R. صح، كل واحد وكيف هادو ماليكو تقول له علاه ولا ما يقدرش يقول ليه، ما تقدرش تقول له علاه. هذه هي، لازم ما يكونش dictateur. Oui نخرجوا هكا l'autoroute. يا رب بسم الله ما شاء الله l'autoroute دوكا. نصب normal كيما نبغي. لا صب كيما تبغي، شنو راه بالعقل شوية. راه بالعقل شوية. واش رايك في الكيبرا بين كيبرا و 7 R؟ ما نشوفش مع كيبرا. والله ما نشوف معاها والو. والو، حيي لي 4 mentions différence، 4 mentions تمتع به. شوف الكيبرا الناس اللي يحبوا يمشوا، وال 7 R اللي يحب يتمتع، اللي يحب يكسب يتمتع بال sport. صح. هذه لا يا même الكيبرا تمشي. كانت عندي كيبرا تمشي ما شاء الله. كانت عندي كيبرا في ال nouveau هذيك تمشي ما شاء الله. stock انا jamais. انت غير stock. stock انا. تسمى انت ب stage تهبل. انا بروحي stage. الله يبارك. هاي لك S3. روح روح. الله يبارك. قلتوا لي جيب شمسو انا جبناه، صافي ماشي راح نكملوها. ها؟ كملوها على خير، مازال نزيدوا من l'approche ان شاء الله. ان شاء الله حاجة deuxième و troisième ومازال خير قدام. بصح يا شمسو واش غير ندير live؟ جيب لنا تاع شمسو، جيب لنا تاع شمسو. انا اليومات هادو يانيس فرات. انا كيف كومونتي يانيس قلت والله غير يانيس هذا ترى ندخل نشوف يانيس. انا شوف وقتاش شغل هبلوني مليح نهار صرات تاع سعيد حمدين l'accident. شغل قدرت عليك. لا شغل من دوك نفهمك، هي صرات راك فاهمني يا ودي، ما تلعبش يا الفابي على راك تلعب. هي صرات تقدرت الحمد لله. بعد شغل يبعثوا لي ها واش كاين، درت لهم story، قلت لهم يا خاوتي normal، دخلت ال story حاجة عادي. قلت لصاحبي درت قلت له شو هم كاينين، قلت له ولاد فاميلا ما شاء الله. لا يستشفى ولا ما تستشفى، ما يعرفنيش، وقال الحمد لله وربي يسلكو. قلت له انسان ما شاء الله اخي كومونتيت تما، قلت له تماك اللي هضرت معاك. تما ومن بعد وليت نقصر نشوف شغل دوكا الواحد فايت عليا من قبل. لا شات لي فيديو كي شفتك فايت عليا من قبل. فايت عليا في الفيديو من قبل، شايف شغل دوكا هاد العفسة صرات قدرت خلاص. خلاص نغلقوا ال sujet، ما نقعدوش دائما نحكوا عليها ودائما نعاودوا لا منها. ماشي حاجة grave، لا شوية froid في شوية. ما صرا والو، ما صرا والو. خرجت خير ما كانت، وهما شافوها خرجت خير ما كانت. بدلتها. ها يا الحمد لله. لا يعيش في الدنيا هذه، شوف كون قلبك مليح برك وعيش راجل والله. كونك راجل. وين تروح يسهل لك ربي. شوف الانسان شفت في الدنيا هذه يا انيس، مهما تكون واش تكون ومهما تملك واش تملك، jamais تقدر للدنيا هذه وحدك. لو كان يخطيو الرجال في كتافك والله ما تقدر لها. صح، مستحيل تقدر لها. هذه هضره شابه. اي والله مستحيل، لازم ديما هكا رجال في كتافك، تكون راجل معاهم. الدنيا مواقف. توقف. الدنيا مواقف، ماهيش مصالح، مواقف. هذه هي. حنايا الجمعة اللي فاتت، شغل هذه حكاية صغيرة، حاجة خفيفة. لو البارح واحد حبس لي في سيد حمدي، قال لي يا خو تفشت لي روديد عندك compresseur. جبت compresseur عطيته له، قلت له هاك. هبطنا لتحت كريفينا، جا لي قال لي واش تحق نعطي لك؟ راك شايف؟ دالات حاجة بحاجة، حاجة بحاجة. هذه هي، هذه هي، هذه. يا ربي يسترنا والله، يا ربي يسترنا. هذه هي. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. بارك الله فيك. لا كتخافش تدخل القلب ليها عليك. الله ما انت زعل. شوف شفت les vidéos كي تشوفوا باين بلي وليد فاميليا، بصح كي يزيد يتلاقى كي يزيد حاجة واحدة اخرى. حاجة واحدة اخرى. غير راكم راطيين اللي ما يعرفش يسوي راطي. يا خويا ما ملي ما يعرفش شمسو على كل حال. والله ça fait plaisir. لا ما يعرفش شمسو والله غير ça fait. نحس روحي في بلادي، انا d'origine من باتنا. لا هذه الهضرة مش قاعد تعاودها. نحس روحي هنا راني صح في بلادي. لا اسمح لي شمسو، هنا ولا لهنا في بلادي. راني في بلادي، بصح قال واحد زعما مانيش نحس روحي اني بعيد ولا مغرب ولا اني بعيد على ما راكش كاع مغرب. اي راني والله راني. لا انا العفسة، شو هاد العفسة انا ما نحبهاش. زعما قال واحد جا من هيك من هاد العفسة، انا ماذا بيا كاع كيف كيف خويا. 58 ولاية بلا البلاصة بلا المنطقة، عندك دراهم ما عندكش، عطاك ربي الصحة ما عندك ما عطاكش، كاع كيف كيف. التواضع، قال لك من تواضع لله رفعه. هذه هي. احنا رانا بغينا نبينوا صوره باللي قال مو جماعة sport كل قال عرايه ولا كل قال مربي، مش قال اللي عندهم دراهم ولا عندهم matériel كل متكبرين ولا ما يديوش. راه ما كاين وكاين، jamais تجمع على الناس الكل. هادو ما بيلعبوا يا خويا وشمس البرونشا لهم. قاعدين عقابي، قاعدين يحيلوا فيا والله. يلا مستاكرين هذه متقبل ولا مستاكرين؟ ايه ما مستاكر واعر، مانيش حاب نوريك. بالك la police والله غير رانا هايلين قصارين خويا. روح هاك لينا، روح نصوروا فينا. لا غير روح. يعطيك انا نصوروا في فيديو، انا نصوروا في فيديو. روح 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 روح. ايه واش حدير؟ صوبوا ندخلوا في لعبه. يا ودي هي لو كان ما ندخلوش خير. ما ندخلوش خير. هي لو كان ما قاعد يقول لك هيا بيجي يا مول فابياك. شوف انا فيلمي وانا عقلين في ال off بالك. انا عقلي خويا، خلينا نروح. اي والله شمسو برك من هيك نعاودو نطلعو وندورو. هذه هي، هذه هي. الولاد كل شتي يلعبوا من هذه كام دايرة، بصح مليحة. شوف في النهار هكا مع العشية ماهيش مليحة، مليح في الليل طول. في الليل وحدك روح à l'aise. تقدر عليك تخبط في poteau، تخبط في تروطوار، بالنهار ليستروبي تفتي barrage واحد ما سمع بك. اي والله راه دخلوا دخله deuxième. ايه تولي تقدر عليك هكا تقيس ولا شكون يصور يديروك مشاكل. والله ماهي مليحة، ما ننصحش خاطر. لا ماشي مليحة. هي la vitesse وصوالح هذوما واللعب هذايا. تريد اخويا تلعب اخرج في الليل طول اخويا، كيما 12 تاع الليل 11 من اخرج طريق هكا بهرب، اخرج وحدك، برد قلبك وارواح. والله غير انا نديرو في فيديو. يا صاحبي والله غير انا نديرو في فيديو. يعطيك الصحة، الله غير يعطيك الصحة. راك معروف السي شمسو. هم يعرفوك. وشنو les gendarmes؟ راحوا les motos هذوك. راك معروف يا شمسو. محروق شوية انا شتيمنا. ربي يدوم المحبة ان شاء الله. يا خويا ça fait plaisir. صح ماني محروق كيما انت. ولا يا شمسو. normalement يديروك في les timbres مع les timbres تاع. اه يا شمسو. لا لا ما شاء الله. شمسو، واش الانستغرام تاعك؟ شمسو عبد النبي. نخليه. نخليه لكم لهنا ويخرج لكم. اللي يحب يروح يدخل عند شمسو او عنده contenu ثاني شباب تاع طوموبيلات وصوالح. تلقاو حاجة نظيفه، قول لهم نمدوا حاجة نظيفه، احنا ولاد فاميلا ما نقدروش نمدوا حاجة ماهيش مليحة. لا لا، حاجة باينه. النسبة كبيرة هكا من الناس يشوفوها، احنا ما خاطينا. صوالح هذوك. contre، انا contre الفضايح والتطياح ومن الحوايج هذو، puisque كاين اللي ما يعرفش حوايج يولي يعرفهم بالسبه هذيك. لا c'est vrai، تسمى هذه. الله غالب، sport هذا نعشقوه، ما نحبوه. معشوق، الله غالب، ماهيش قال. انا je préfère نحب sport خلينا نحبها بصح. خير ما نروحوا نفلسوا ولا نروح كيما البارح الخميس، الناس يروحوا مع راك تعرف وين يروحوا بالخميس. حنا رحنا خاوتي سولاجينا، لعبنا، كسرنا، تعرفنا على بعضنا، تعرفنا على رجال البارح، والله ما شاء الله يسواو ويغلاو. صح. ما شاء الله، ربي يبارك، ربي يبارك. المهم وربي يسترنا ويستر خاوتنا كامل. سمعنا شمسي، واش عندك؟ ما شاء الله ما شاء الله، ربي يبارك. لا لا ما شاء الله، هايلة هايلة. نروح نضربو تورنا سيد احمد، غير المشاكل. لو نقدر نزيد نفيدي لها هذه القدرة هذه، بصح راني بيني وبينك. ماشي شو هي لهنا، كي وصلت لهنا اللور ماشي تفيدي لها. هي كي وصلت لهنا تقدر تخدم لها upgrade. على نحي القدرة، تنحي ال quatre ما بغيتش نحي قدره، يولي قوي هكا. اني معاكم في الحس في الازعاج، واني مع العقل كيبغي يكون عاقل. يا الواعر. نروحو نضربو تورنا. هيا DZ Car حبيبي، شيكور présentation، يحبوك الناس لا غالب. من عند ربي هي جاية كيما هاك. واش حاجة؟ الله يبارك، سيارة يعطيك الصحة. ما شاء الله. احكي لي اتريكو، احكي لي اتريكو. abonner في انستغرام. صح كاينه حاجة، انا ندير غير la course والسرعة الجي. فكونا منها. هاي لك شمسو ما شاء الله. ليش شمسو ما تقوليش ماشي stock؟ مني stock. شمسو كاين pneu blanc نقولوا ماشي stock. اما كيفاش شغل هو راه stock، حاب يقنعنا بلي ماشي stock، حنا نقولوا لا لا داير stock. لا لا ما شاء الله فيها ماشي، ربي يبارك، ربي يحفظك خويا شمسو. ان شاء الله. لا لا ما شاء الله، ربي يحفظك وعلى بتاعتك سي سهل. ما شاء الله، حبه حلاوة. عجباتك؟ surtout manuelle، عجبتني boîte manuelle. Manuelle تحسها تسوقها انت manuelle تستمتع. انا نقول لك يحبسونا نهبطوا تواقي normal، ما تهبط ما والو. ما تهبط ما والو normal. يا بيا شمسو عطانا شمسو. لا لا ما شاء الله. شمسو زعما موراها واش راك حايب؟ 7R. مش ما قادر نجيب S 3، قلت نبدل. راك حاب تجيب S 3؟ قادر نجيب S 3، لو كان بغيت نجيب S 3. S 3 ثاني مليحة، نزيدو نبدلو القطرة. قال لك الكل يقولوا لي جيب S 3 جيب S 3، ولا كان بعد نجيب S 3. Pour le moment حاليا تبان لي مازال ما نبيعش. واش قلت ندير لها؟ ندير لها bâche نقاريها، نخبيها شوية، نخبيها شتي لحق رمضان نجبدها، نلقاها مازالت ماهيش ماشية وجديدة والدعوة سخونة، نلقاها معمرها من كلش واجدة. شنو خصني درك؟ يخصني ندير لها volant Alcantara وبال carbone. مليح. نضربها ب simonisage pack brillance عند واحد صاحبي يهبلها ما شاء الله. تولي تتبدل طول. ما كان لا تدخل parce que دوك نعاودو نخرج. ما نروحو من هنا. كاري غير لهنايا نحبسو لهم la vidéo. يا شمسو بارك الله فيك. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. مرحبا، الوقت اللي تحتاج الزوج تاع الليل عيط لي. اك تسخف على فيديو الزوج تاع الليل عيط لي نجيك. نديرو les vlogs. راك جاري، زوج مترات بيناتنا. والله راه زوج مترات وليت. مازالوا زيدوا شوفوا فيديوهات مع يانيس ان شاء الله. Bon l'équipe، وصلنا la fin تاع la vidéo، نخلي لكم الانستغرام تاع خونا شمسو، روحوا abonnez وهاك تعرف دعموه. راهم يجيوك خاوتي معنا، راهم يجيوك معنا من الانستا، روحوا عند يانيس ان شاء الله. تهلاو لنا في يانيس، وتهلاو لنا في شمسو parce que راجل زين. يعطيك الصحة يعطيك الصحة. المهم l'équipe، اذا عجبتكم la vidéo ديروا j'aime، partagez، commentez، يعطينا رايك في la vidéo. واش رايك ثاني في ال R تاع شمسو؟ قدمنا رايك. ما تعطوناش رايكم parce que ما شاء الله. يعطيك الصحة. هكذا شمسو يا خويا، ça fait plaisir. يعني ça fait plaisir خويا، يعطيك الصحة على الأرض. يعطيك الصحة خويا.